السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. في عندنا شبهات سخيفة نأسف لزمان تنتشر فيه أمثال هذه الشبهات. من أشهر هذه الشبهات وصف النبي صلى الله عليه وسلم بالشهوانية. لم يتعاطى النبي صلى الله عليه وسلم الخمور ولو لمرة واحدة. لم يدخل بيوت البغاء التي تملأ مكة في شبابه ولو لمرة واحدة. لم يكذب أو يظلم أو يسرق. والشريعة أتت بأشد أنواع العقوبات على الزنا، وأتى فيها الأمر بالغض من البصر وتحريم الخلوة بالأجنبية والتشديد حتى في مجرد المصافحة للأجنبية. ثم يأتي غبي ويصف النبي صلى الله عليه وسلم بالشهواني. النبي صلى الله عليه وسلم ظل طوال 53 سنة بدون زواج. لم يتزوج طوال هذه السنوات سوى امرأة واحدة كبيرة السن، وكانت رضي الله عنها ثيبا. أضاع النبي صلى الله عليه وسلم أعوام فوران الشباب والصحة مع امرأة تكبر في السن، ولم يتزوج بعد 53 سنة من بكر سوى عائشة، وظل حتى بلغ 57 عاما لا يقربها، فقط عقد قران دون دخول. ثم يصف الأغبياء بالشهوانية. ولم يتزوج في السنوات الأخيرة المتبقية من حياته سوى بضع نساء كثيرات القلب. فهل هذه شبهة؟ أول زوجة له صلى الله عليه وسلم بعد خديجة تزوجها بعد 3 سنوات من وفاة خديجة. تزوج صلى الله عليه وسلم سودة وكان عندها 69 عاما، وتزوجها بعد أن عادت من الحبشة وقد مات زوجها، ولم يكن هناك بمكة أحد يحميها من بطش المشركين. سيدة مسلمة عندها 70 سنة زوجها توفي تخشى من بطش المشركين، النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها. هل هذه شبهة أيها الأغبياء؟ وبعد سودة تزوج صلى الله عليه وسلم أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان بعد أن تنصر زوجها بالحبشة وخاف المسلمون عليها. كانت في بلد غريبة، فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى النجاشي يخطبها، وكان هذا الموقف الرجولي من النبي صلى الله عليه وسلم سبب في إسلام أبي سفيان فيما بعد. ثم تزوج النبي صلى الله عليه وسلم جويرية بنت الحارث سيد بني المصطلق، والتي أعتق المسلمون بزواجها من النبي صلى الله عليه وسلم جميع الأسرى والسبايا من بني المصطلق، فأسلمت القبيلة عن بكرة أبيها، فأسلمت القبيلة وأسلم الحارث والدها. ثم تزوج النبي صلى الله عليه وسلم صفية بنت حيي بن أخطب، أشهر زيجة يروج الملاحدة حولها الشبهات. يقولون كيف تزوج صفية وهي مكلومة مكرهة؟ كانت صفية رضي الله عنها من يهود بني النضير، ابنة زعيمها حيي بن أخطب رأس الفتنة في جزيرة العرب، وهو الذي ألب القبائل على غزو المدينة فيما يعرف بغزوة الأحزاب، وأغرى يهود بني قريظة لينقضوا العهد مع النبي صلى الله عليه وسلم. وقعت ابنته صفية في السبي وأتي بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في طبقات ابن سعد بسند صحيح: كان أبوك من أشد اليهود لي عداوة. ثم خيرها النبي صلى الله عليه وسلم بين الإسلام وبين أن تلحق بأهلها، فقالت كلمتها التي تخرس كل ملحد: أنا قد هويت الإسلام وصدقت به قبل أن تدعوني، وخيرتني الكفر والإسلام، والله ورسوله أحب إلي من العتق وأن أرجع إلى قومي. هل هذه مكرهة أم أنها رغبت فيما عند الله؟ طيب، هنا في نقطة جانبية. كيف قالت صفية رضي الله عنها صدقت بك قبل أن تدعوني؟ كيف هذا؟ السيدة صفية رضي الله عنها من بيت من كبار بيوت اليهود، كانوا يعرفون صفات النبي القادم. تحكي لنا رضي الله عنها قصة عجيبة حصلت داخل هذا البيت. تقول: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة في أول يوم، ذهب إليه أبي وعمي ينظران خبره، هل هو النبي القادم كما ورد في ملاخي 4-5 وأشعياء والإنشاد وغيرها من النصوص؟ تقول صفية: سمعت عمي أبا ياسر وهو يقول لأبي: أهو هل هذا هو النبي القادم؟ قال: نعم والله. قال: عمي أتعرفه وتثبته؟ قال: نعم. قال: فما في نفسك؟ قال: عداوته والله ما بقيت. فهي من بيت يعرف النبي صلى الله عليه وسلم جيدا ويعرف صفته،
بالمناسبة اللي عاوز يعرف شرح ملاخي 4-5 وغيرها من النصوص يراجع أول رابط في وصف الفيديو ده، شرحت فيه الموضوع بالتفصيل. هذه قصة زواجه صلى الله عليه وسلم بصفية. الذي يصدق الشبهة عليه في نفس الوقت أن يصدق هذه المعجزات التي تقطع بأنه نبي. أما زواجه من عائشة رضي الله عنها أشهر شبهة علمانية على الإطلاق. يقول لك كيف تزوج طفلة؟ اللي بيسموها طفلة كانت مخطوبة من جبير ابن مطعم قبل أن يخطبها النبي صلى الله عليه وسلم، إذن سنها يسمح بالزواج منها. وبعد أن فسخ جبير خطبتها خطبها النبي صلى الله عليه وسلم. اللي بيسموها طفلة روت حديث أم زرع. أتحدى الآن من يفهم هذا الحديث ولو كان دكتورا في اللغة العربية. اللي بيسموها طفلة نقلت لنا الفقه والشريعة والحديث، رضي الله عنها حفظت لنا السنة. ثاني أعظم راوي حديث في الإسلام، تحقق على يدها قوله تعالى: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. الشبهة حاجة والواقع حاجة تانية تماما. وبغض النظر عن كل هذا، هل الزواج الطاهر العفيف القائم على الرضا وأداء الحقوق فيه ملامة؟ هل في زواجه صلى الله عليه وسلم إلا معاني النبل والرجولة والقيادة والحرص على الخير لأمته وعلى سياسة دعوته وتبليغ رسالته وتعليم زوجاته تفاصيل الحياة النبوية حتى يعيشها كل مسلم؟ صلى الله على محمد وعلى من اتبعه بإحسان إلى يوم القيامة، والسلام عليكم.